السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ سنة جدع مشترك علمي كنرحب بكم. اليوم إن شاء الله غنشوفو دي زيكزيرسيس دابليكاسيون ديال بروميير بارتي. بطبيعة الحال غنزيدكم ديال أنواع أخرين ديال لي زيكزيرسيس ما كاينينش في البروميير بارتي. بطبيعة الحال غنديرو دي رابيل. دونك نشوفو voilà. Donc, on a un courant à une intensité de 0,4 ampères. Voilà. Il a calculé la quantité d'électricité Q dividée en 8 secondes. C'est bien. Donc, le courant, قلنا دائما l'intensité ديالو كتكون باش الوحدة ديالها هي l'ampère. كنميزوروها باش par l'ampère mètre. C'est bien. Donc, في البروميير بارتي درنا لا relation اللي كتجمع ليا ما بين la quantité d'électricité ما بين l'intensité ديال le courant وما بين le temps. Voilà. I est égal à Q sur T. طبيعة الحال X كوب الأمبير Q بالكولوم T بالسكوند. دائما خاص تكون عندي الوحدات هوموجين. إلا ما كانش عندي غنتخربق ليا الحساب كامل. دونك دائما I كتكون بالأمبير Q بالكولوم و T بالسكوند. دونك إلا كان عندك شي وحدات أخرين مثلا ميلي أمبير خاصك تحول لأمبير. إلا كان عندك ميلي سكوند تحولها للسكوند إكسيتيرا. دونك نديرو لابليكاسيون ديالنا Q est égal à I fois T. اش درنا العلاقة الثلاثية. دونك نديرو أبليكاسيون نيميريك. عطونا l'intensité 0,4 وعطونا le temps 8 secondes. Donc c'est bien. Donc في الاخر كنلقى Q est égal à 3,2 coulomb facilement. Donc غير العلاقه تكون واخده مزيان حافظها مزيان وتعرف تابليكيها ما تلقاش فيها مشكل. ندوزو deuxième question. Détermine le nombre d'électrons traversant une section de conducteur pendant ce temps. يعني خلال 8 secondes. On donne E est égal à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulomb. C'est bien. Donc rappel. Donc جبنا في البروميير بارتي ان كي كتساوي ليا ان او قلنا كي ان او ولا قلنا كاين. دونك العقلتي على كاين راه ما تلقاش فيها مشكل. دونك سي بيان. دونك ندير لابليكاسيون ديال ريغول دو 3. اذا كي تيغالا ان او ابليك ان تيغالا كي سور او. دونك سو كي امبليك بار لابليكاسيون نيميريك ان تيغالا 3,2 يعني كي شحال لقينا فيها. وبالنسبة ل E هي 1,6 fois 10 à la puissance moins 19. Donc une application اش كنلقاو ان n كتساوي 2 fois 10 à la puissance 19. دونك هاد n راه كتكون سون انيتي. علاش؟ لان عبارة عن نومبر والنومبر ما كتكونش عنده وحدة. سي بيان. جو باس. دونك لا troisième question. On désire mesurer un courant de 300 mA à l'aide d'un ampèremètre dont le cadran comporte son division. دونك واحد لامبيرمتر دائما كتكون عنده واحد لو ديفيزيون ماكسيمال. واحد ديفيزيون ماكسيمال في هاد لامبيرمتر عندنا ديفيزيون ماكسيمال هي 100 ديفيزيون. هذا كتكون لامبيرمتر انالوجيك. وكاين لامبيرمتر نيميريك هذاك غير كتبرونشي كيعطيك مباشره القيمه. دونك لي كاليبر دو لامبيرمتر. دونك لامبيرمتر كيكون عنده دي كاليبر مهمين بزاف. هاد لي كاليبر عندهم واحد الاهميه قصوى باش داك لامبيرمتر نحافظ عليه باش ما يتحركش ليا وباش من تهرس ليا لي كوي ديالي. دونك عطانا 5 لي زامبير وعطانا 500 ملي امبير و50 ملي امبير. البروميير كيسيون كومون دوت-on برونشي لامبيرمتر دون لو سيركوي. قلنا دائما لامبيرمتر كيتبرونشا ليا اون سيري يعني على التوالي. دونك توجور لامبيرمتر اي برونشي اون سيري. سي بيان. نكملوا مع التمرين الاول. ندوزو الكيسيون 3 قال لي كي الكاليبر doit-on choisir justifier votre réponse. اذا شنو هو الكاليبر لو بلو ادابتي باش نحافظ على هاد يعني لامبيرمتر ديالي ما نخسروش. دونك سي بيان. Donc pour éviter de détériorer l'ampèremètre, il faut que le courant mesuré soit inférieur ou égal au calibre. Donc شحال عطانا هو الكورون؟ عطانا 300 ملي امبير. دونك لو كورون لو بلو ادابتي هما شحال عطانا 5 امبير عطانا 500 ملي امبير عطانا 50 ملي امبير. دونك شكون هو الكورون اللي كبر من 300 ملي امبير ولا كيساوي؟ كاين 5 امبير وكاين 500 ملي امبير. سي بيان. دونك جو باس. sur quelle graduation s'arrête l'aiguille. يعني قال لك اودي هذيك ليغوي ديالي في غادي توقف مني بغيت نعبر على 500 ملي امبير واستعملت هذا الكاليبر هذا ليغوي ديالي يعني علاش غادي تشير ليا. دونك هاد لا غولاسيون ما درتهاش معكم في البروميير بارتي غنحاول ندير لها رابيل هنايا. دونك لا غولاسيون ان l'intensité du courant est égale à le calibre fois le nombre de divisions lues par l'aiguille sur le nombre de divisions totales. اذا اي امبيرمتر عنده واحد لو ديفيزيون توتال واحد النومبر دو ديفيزيون توتال. بحال دابا هاد الكاليبر هاد لامبيرمتر اللي عطونا النومبر دو ديفيزيون ديالو شحال 100 ديفيزيون.
سي بيان. دونك غادي نابليكي لا غولاسيون ديالي. غير هنايا حدا راسي مع الوحدات مزيان. دائما لانتونسيتي دو كورون كتكون باش بالامبير والكاليبر كيكون بالامبير والنومبر دو ديفيزيون سون انيتي والنومبر دو ديفيزيون توتال سون انيتي. هادو معروفين مزيان. دونك نشوفوا العلاقه ديالنا اي كتساوي سي فوا دي بتيت دي سور غروند دي. سي بيان مزيان. اذا لا ريغل دو 3 ان بتيت دي تيغال لو كورون l'intensité du courant fois le nombre de divisions totales sur le calibre. Voilà, c'est bien. Donc, ندير l'application numérique دي شحال كتساوي ليا هي 300 في 100 على 500. ملي جبت 300 هي الكورون ديالي اللي عطاوني، وشحال دي الكبيره هي 100 ديفيزيون على 500 على 500 بالضبط. دائما اللي كبر او يساوي لو كورون ديالي. واحد اخر يجي يسولني يقول لي استاذ علاش ما حولناش الوحدات، علاش خلا بالملي امبير؟ اشنو كنلاحظ الكاليبر من بالملي امبير ولو كورون لانتونسيتي دو كورون بالملي امبير. غادي نختزل بالملي امبير بقى ليا نومبر. سي بيان مزيان. دونك ان ابليكاسيون سامبل ابليكاسيون كنلقاو ان النومبر دو ديفيزيون لو باغ ليغوي هي 60 ديفيزيون. اذا ملي نختاروا هذا الكاليبر هذا 500 ملي امبير وهذا الكور اللي بغينا نعبرو على ليغوي ديالها تلقى ليا على حد 60 ديفيزيون. سي بيان. دوزو التمرين الثاني كيقول compléter le vide en utilisant les mots suivants: électron, mouvement, la somme ampère, le même, la somme des ions ampère-mètre I série. Le courant électrique est un ordonnée de porteur de charge. تفهمنا ان في البروميير بارتي ان الكورون الكتريك هي عباره عن موفمون اوردوني دي بورتور دو شارج. اذا هنايا نديرو موفمون يعني هي حركه يعني منظمه ديال حملات الشحن. مزيان. دون ان ميتال سطروا مزيان على ميتال يعني هذه هنايا عباره عن ميتال. لي بورتور دو شارج سون هضرنا في البارتي الاولى قلنا ان لي بورتور شارج في الميتال هما لي زيليكترون وفي لي زيليكتروليت هما لي زيون. سي بيان. Donc, dans un électrolyte, les porteurs de charge sont les ions. Le quatrième point, l'intensité du courant électrique s'exprime en قلنا الوحدة باش كتexprime le courant électrique هو ampère et se mesure à l'aide باش كنعبروا هاد le courant l'intensité du courant كنعبروها باش بالامبيرمتر. سي بيان. et branché كيفاش كنبرونشو en série. c'est très bien. très bien. je passe. donc نكملوا في l'exercice 2. L'intensité du courant électrique est en deux points d'un circuit en série. عقل معايا مزيان هذا كوم رابيل نديركم رابيل ان في شي سيركوي اون سيري لو كورون كيكون لو ميم. لو كورون كيكون في لو ميم ديال لو سيركوي كامل نديرو لو ميم. قالك دون ان سيركوي اون ديريفاسيون كاين عليا باغال لي وحده يعني عندي اكثر من بوكل. اون فوا كيكون واحد السيركوي كيفوت ليا اكثر من بوكل كيولي عندي هنا اون ديريفاسيون. هنا كيكون عندي لا somme des intensités du courant qui traverse qui arrive à un node est égale à la somme des intensités du courant qui repart de cette node. ناخذ ان اكزومبل باش نفهموا اكثر مزيان. عطونا واحد لا نود هي هي الرومبا ديال اللي كيطلق فيها جميع لي كورون. لاحظوا معايا مزيان كاين اسهم شي داخل النقطه وشي خارج من النقطه. اذا شنو كنلاحظوا ان اي 1 داخله كنديروا اي 1 شويه داخل لي اخر اي 5 و اي 4 هادو كلهم داخل لي لا نود. كنلاحظ ان اي 3 و اي 2 و اي 6 كتخرج ليا من النقطه. اذا كنشدوا يعني اللي كورون داخلين كيساويو الكورون اللي خارجين. بطبيعه الحال حسب التمرين ثاني كتبدل سميتو على حسب التمرين. مثلا كيعطوك واحد الكورون ما معروفش وحدين معروفين بقى خدام باش تجبد الكورون ديالك. صافي. ندوزو تروازيام اكزرسيس. فوالا عطاو واحد السيركوي هنايا فيه 4 لامب ان امبيرمتر ان جينيراتور وهذا. فوالا هذا عباره عن سيركوي لي لومب كنرمزو لهم بدوره وسطها كروه. لومبيرمتر قلنا كنرمزو ليه باش بدوره وسطها حرف ا. الجينيراتور او لو بيل عباره عن دو تري واحد اكبر من الاخر. سي بيان. Donc, sachant que la quantité d'électricité Q qui se traverse la section du fil AF pendant une minute, عندنا une minute ولا الطون ديالي كتساوي 30 courants. Calculez le nombre des électrons qui traversent cette section pendant la même durée. Voilà, c'est bien. نطبقوا العلاقة ديالنا qui est égal à n fois E. n هو le nombre des électrons اللي كترافيرسي ليا هاد la section وكيعطيونا شحال 30 و E هي 1.6 في 10 أس ناقص 19. دونك une application simple كنلقاو ان ان كتساوي 875 في 10 أس 20. سي بيان. Deuxième question. On déduire la valeur de l'intensité du courant I1 qui traverse la lampe L1. نرجعوا نفس العلاقة اللي عندنا العلاقة بين l'intensité وبين la quantité d'électricité. أن I1 كتساوي Q sur T.
وكي شحال 30 كولوم وعندنا 1 مينوت بوندون تي هي 1 مينوت 1 مينوت شحال فيها من سكوند فيها 60 سكوند une application simple هي 0.5 امبير. نبقاو في l'exercice 3 deuxième question. L'ampère mètre A comporte son division et possède le calibre suivant 5 ampères, 1 ampère, 300 milliampères et 100 milliampères. Quel est le calibre le plus adapté pour la mesure de l'intensité يعني شحال بغينا نعبرو 0.5 امبير. اذا شنو الكاليبر اللي غيخدم ليا مزيان؟ قلنا دائما كنختاروا الكاليبر اللي كبر او اللي كيساوي ليا داك الكورون ديالي. عندنا هنا خدام ليا شكون؟ خدام ليا 1 امبير و5 امبير. علاش؟ لان عندي 0.5 امبير. Donc pour éviter de détériorer l'ampèremètre, il faut que le courant mesuré soit inférieur ou égal au calibre. Donc مزيان قلنا 5 امبير ولا 1 امبير. Devant quelle division l'aiguille de l'ampèremètre s'arrête-t-elle? De la même façon qu'on درنا في l'exercice اللي فات. نفس الطريقة I تساوي C في D sur D. D هي E fois grand T sur C. D هي 0.5% على 1. علاش خدينا 1؟ دائما كناخدو القريب للكورون ديالنا، ما كناخدوش كبير بزاف. فوالا كنروحو نديرو ابليكاسيون ساهلة. D est égal à 50 division. C'est bien. Donc je pense que ça est bien clair. دونك كنوقفوا حد هنايا ان شاء الله. في الفيديو الجاي غندير لكم الغابيل ديال واحد داك الكماله ديال الكور ديال الالكتريسيتي. اذا كنتمنى لكم التوفيق والتيسير ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.